ارحب بالكابتن وليد، نقول له عليكم. السلام السلام. مباراة صعيبه. صعيبة صعيبه، بالحق semi-finale ما كانش ماتش سهل. بغينا نلعبوا الكره ديالنا، كان شوية د العيا اليوم، اربعة الماتشات في 10 ايام كان بزاف على اللاعبه ديالي. Dommage ما خليهمش يرتاحوا في الماتش الثالث ديالنا. الترجي قدروا يخليو اللاعبه ديالهم يريحوا الماتش الثالث ديالهم، وشفنا اليوم كانوا عندهم اكثر جهد علينا. هاك واخا هيدا فزنا ال but الاول، يمكن but التعادل هو اللي ما عاوناش. دقيقة ملي دخلنا ال deuxième mi-temps هي اللي بدلت الماتش. ما دخلناش مزيان في ال deuxième mi-temps، ما كناش فرقه ديالنا في ال deuxième mi-temps. طيب، الطرد الاول، الطرد الثاني، صحيح؟ Est-ce qu'il y avait la première expulsion et la deuxième, est-ce qu'ils étaient logiques؟ ما نعرف، ما نهضرش على التحكيم، التحكيم هو هذا. غنشوفوا الكره اللي لعبنا حنا اليوم ما كانتش في المستوى ديالنا. غنتعلموا بها، عندي مازال دراري شبان، خصنا نتعلموا بها. غير اللي كتبقى فيها في الماتش اللي ما كاينش شي حاجة اكثر، كتحطي ثلاثة د الحمرات، اما جوج ديالنا ولا هذه الترجي، في واحد الماتش اللي ما كاين والو باش تحطي ثلاثة حمراء. التحكيم ما نعرف، ما خصوش هو يمشي للانجليز، في الانجليز ما يسالوش الماتش في الاول mi-temps يحطي 10 حمراء. ما كتبقى كره، خصو يخليه يلعب حق. معليش، حنا اليوم الترجي كانوا خصهم يدوزوا، كانوا احسن منا، غنتعلموا منا. والصراحة بقات فينا علاش physiquement عيينا في deuxième mi-temps، ما كناش في المستوى ديالنا. يقول من الفريق كان غير جيدا بدنيا في الشوط الثاني. طيب، السؤال الاخير، هل كان تصرف اللاعبين مقبول، النرفزه؟ Est-ce que tu penses que le comportement des joueurs à la fin du match est acceptable؟ لا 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 لا، ما كنقبلهاش، وغنشوفوا مع ال club، غنهضروا مع الدراري. بحق عندنا الدراري شبان كانوا باغيين يفوزوا في finale، بقات عليهم. وشفتي ملي كان بينالتي، حمراء حمراء، ديما كيسحب لهم لعابه التحكيم ضدهم، خصهم يتعلموا به. بحق ماشي مهم، بالحق مرة مرة خصك تعرف من اللاعب عنده pression بزاف، وفي الاخر الماتش الضغط بزاف. Donc هي هذه الحق. صراحة بغينا نشجعوا الترجي، داروا tournoi مزيان. كلمة واحده، برافو كابتن، برافو، نقول له برافو، عمل ممتاز. شكرا. برافو، شكرا يا كابتن، شكرا كابتن وليد الركراكي. اسامه، ساعود لك في الاستوديو على امل التواصل مرة اخرى انا او الزميل احمد كيوان.